السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. بالضبط قبل يومين أول امبارح صليت التراويح في مسجد السيد سنهوري شارع 60 مسجد الشيخ الزين. صلى جنبي واحد اداني درس ما حنساه طول عمري، وقال بدعاء حاكون متذكر وممتن جدا لهذا الوفاء العجيب والعظيم من زوج تجاه زوجته. الزول ده انا سمعت دعاءه ده في اخر ركعتين اتنين في التراويح، تمام، منها الشفع والوتر. ركزت انا في الركعة الاولى انه ادعى بدعاء كده فيه شنو كده زوجتي وبتاع، قلت براي كده يعني والله جاني في خاطر في الصلاة، قلت يا اخي الزول ده بيدعي لزوجته في السجود، عجبني كده يعني، عملت لايك وسكت. بس في الركعة الثانية في السجود سمعته بصوت واضح بيقول، خلي بالك معي، بيقول اللهم اغفر لي ولأهلي واغفر لزوجتي وأهل زوجتي، وهو ساجد كده اللهم اغفر لي ولأهلي، اللهم اغفر لزوجتي وأهل زوجتي، اللهم اغفر لي ولأهلي ولزوجتي وأهل زوجتي. يا اخي معقولة انا سامع الدعاء ده كده صح؟ ده كده الدعاء بتاع زول في الصلاة؟ ده كده حاجة عادية؟ طبعا ما قدرت اسكت، طوالي بعد سلمنا من السلام، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ تمام. قلت له والله يا اخي بس تسمح لي ده اسألك سؤال. بنظرة كده قال لي اذاني. قلت له انا سمحت لي دعاء في السجود ده داير اتاكد منه صح؟ قال لي يا دعاء. قلت له انت قلت في السجود اللهم اغفر لي ولاهلي، اللهم اغفر لي ولأهلي ولزوجتي وأهل زوجتي؟ سكت مسافة كده، قال لي ربنا يغفر له ويرحمه يا أخ. قلت له زوجتك اتوفت؟ قال لي زوجتي اتوفت ليها 11 سنة عين، وأنا كل صلاة طيلة ال 11 سنة ديل بدعي لها. لا إله إلا الله. أنت متخيل معي؟ 11 سنة زوجتي توفت بيدعي انه ربنا يغفر له ولأهله، اهله اولاده، اهله ابوه وامه، اهله اهل بيته، وزوجته ذاتها تدخل في اهله. خصص لها دعاء مخصوص معه، واغفر لزوجتي عديل كده، وما زوجته برا واهل زوجته، يعني عشان اولاده دول يتربوا تربيه تمام. سأل الله انه ربنا يغفر له، يكون الاولاد ربنا غافر لابوهم ذنبه، ولأهله لخيلان اولاده ذيل، ولعمام اولاده ذيل، ولزوجته ذاتها انه الزوجه دي ربنا يغفر لها ذنبها. يعني زوجة ضاع لاولاده بصلاح بتاع ذريه مبالغ فيه. الزوجة تخيرت، الزوجة يتخير الدعاء الذي يصلح له ولزوجته ولأهل بيته ولأبنائه ولحياته كلها. أنا ممتن لهذا الرجل، ولو سمع مقطعي ده والله أنا بشكره. تاني واستأذنت وقلت له يا أخي تخليني بس أنا أقول الكلام ده، عندي ناس كده أقول لهم الكلام ده ممكن. قال لي يا أخي يا ربنا يا أخي بس قول لهم يدعوا لها، يعني ما في حاجة. قال لي عادي، سكت ما قال ليش، يعني يجيب لك كلام وقال لي يا أخي اللي يدعوا لها، يعني هو دايرية حاجة يدعوا له. يا إخواننا ده وفاء أصبح نادر في هذا الزمان، لكن الذي أعجبني أكثر أن هذا الوفاء من رجل من أهل المساجد، من زول بيصلي. عشان كده يا دايرة تتزوجي، تزوجي زول عنده أخلاق وعنده دين، والعايز تزوج امرأة عندها أخلاق وعندها دين. النبي عليه الصلاة والسلام قال فاظفر بذات الدين تربت يداك. يتزوج ذات الدين، لأنه ذات الدين دي بتجيب لك أولاد عندهم دين، وهي ذاتها بتكون عندها دين، والناس بيكون عندهم دين، وإحنا ذاته بدي الدين ما هننفع لا في الدنيا لا في آخرة. عشان ما تقولوا بديكم كلام يعني بزعل دائما، لكن والله الموقف ده أنا عجبني وأعجبني جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ولأهلنا ولزوجاتنا وأمهاتنا وآبائنا وأبنائنا وكل من نحب، اللهم آمين.